بون السلام عليكم. رجعنا لابارتي دوزيام من الموديل الالكترونيك. بون درنا لا سيونس اللي فاتت، درنا كلكو نوسيون على الالكترونيك، على لي باز تاع باش نروحو لي تيورام تاع الالكترونيك. بون بدينا بلو نو اللي هو رولي او موان 3 فيل، وشفنا لو نو شوالا، وشفنا لا ماي، وشفنا لو ديفيزور دو طونسيون، وشفنا لو ديفيزور دو كورون، وشفنا معاهم لي دو تيورام دو سوبربوزيسيون اللي فيه دو كا. لو كا الاول نعاودو نذكرو مع بعض معليش. الكا الاول درنا الجينيراتور، خلوه الجينيراتور الاول نخلوه كيما راه، جينيراتور الزاوج نرجعو زيرو، سيتادير نديرو كورت سيركوي ونحسبو الاي ا بي بريم. وكا الزاوج الجينيراتور الاول نديرو له كور سيركوي، والجينيراتور الزاوج خلوه كيما راه ونحسبو اي ا بي دو بريم. وفي التالي نخرجو الاي ا بي تاعنا اللي هي اي ا بي بريم بلس اي ا بي دو بريم. ورحنا لو تيورم دي ميلمان، قلنا لو تيورم دي ميلمان اللي هي اللي يكون في برونش باراليل جينيراتور ريزيستونس جينيراتور ريزيستونس. وإلا ما كانش عندنا ريزيستونس عندها جينيراتور تدخل في الحساب بصح يبقى لا فالور جينيراتور زيرو. ونجو القانون تاع الميلمان شي يقول عندنا لا طونسيون اونتر لي بورن اللي عندنا est égal générateur à la résistance plus générateur à la résistance plus générateur à la résistance sur GA allant 1 sur la résistance 1 plus 1 sur la résistance 2 plus 1 sur la résistance 3 etc. حتى plus 1 على R N من les résistances. هادي نتلاقاو لا طونسيون تاعنا. بون عاودنا درنا دي زيكزو على من حلينا الشيما فيه، حليناه بدو ميثود ميلمان و سوبربوزيسيون، كالكولينا لو سيركوي. بون اليوم نروحو ان شاء الله نزيدو في التيورام، نروحو للتيورام دو نورتون. التيورام دو نورتون، التيورام دو نورتون واش يقول؟ التيورام دو نورتون قول الاولى نقلعو لا شارج ار ان، وش نقلع معاها لا شارج ار ان. من نجو نقلعو لا شارج ار ان اون كور سيركوي، كور سيركوي سيركويتي لي جينيراتور دو طونسيون، جينيراتور دو طونسيون بالزاوجة ديبرونشي لي جينيراتور دو كورون بويس يجو بزاف لي جينيراتور لي سورس دو كورون. قولوا لي سورس دو طونسيون ولا لي سورس دو كورون ولا لي جينيراتور دو طونسيون ولا لي جينيراتور دو كورون. جينيراتور دو كورون يجونا بزاف في الشيما تاع النورتون. النورتون يجي باين من سوا نورتون سوا سوبربوزيسيون، هما كاع يجو بصح لا بليبار يجو في النورتون. بون في الزاوجة شي يقولك كالكولي كالكولي اي ان باش كالكوليها جينيرالمون كانوا عندنا دي زانفورماسيون باسي على ديفيزور دو طون دو كورون رانا دايرينو من قبل، دونك نكالكوليوها بديفيزور دو كورون. من نجو نكالكولو اي ان شنديرو؟ الاولى نديبرونشيو ار والزاوجة كور سيركوي لي بورن ا بي. هادو ولا كل ما دير شرط من هادو شروط دير معاها لو شيما تاعها، كل وحدة ودير معاها الشيما تاعها. كور سيركوي لي بورن ا بي. والثالثة نحسبو الاي ار اللي غادي يدوموندينا في الحساب، يقول اللي هو اي ان فوا ار ان. هنايا نسيت ما قلتلكمش، هنايا ار ان هنا نجو نحسبو
هنايا هنا من هنايا من نقلعو لا شارج اونليف لا شارج ار ان، سيتادير نحسبو ار ايكيفالون تاع السيركوي. وهنايا هادي ار ان نورمالمون تمثل ار ايكيفالون على ار ان بلس ار. فوالا هذا هو التيورام دو نورتون. نشوفو اكزو عليه. اكزو واش يقولك؟ عطانا شيما فيه كيما قلنا سورس دو كورون اللي هو اي، عندنا ار هنا، ريزيستونس ار ان، ار دو، ار تروا، وهنا عندنا الار كات تاعنا اللي هي غادي نحسبو عندها الاي كات. اي كات تجي هنا، لي بورن تاعنا هنا ا بي. سي بون وي قلنا كالكولي اي كات بيان سور بالميثود دو نورتون. الحاجه الاولى شتجي دير نجو نحسبو هادي. تبغي تحسب هذا الاول ولا هذا الاول كيف بصح هنايا اللي يكونوا عندك هادو لي دو اي ان والار ان باش تقد تحسب الاي ار تاعك اللي هو اي ار ان ولا اي ار اللي هو اي كات اللي عندنا هنايا هو اي كات. نجو نحسبو نبداو بالاي ان. فوالا الاي ان هنايا لو شيما تاعها شنديرو دي برونشي الار كل سيركوي لي بورن ا بي. فوالا نجو نعاودو الشيما تاعنا. هذا يروح هذا يروح تما نخلو غير لي ار ان ار دو ار تروا. هذه ار دو. مام الار كات ما نديروهاش باسكو هي لا شارج. ار كات نقلعوه. وهنا الاي كات وهذا ا بي. دونك الاي ان هذا هو اي نورتون. نجو نحسبوه. الاي ان يساوينا الاي توتال اللي راه يفوت فيهم كاع. اي توتال اللي راه جاي منه هذا ار ان ار دو ار تروا. اي توتال فوا لا ريزيستونس non concernée على la somme des résistances. La somme des résistances هنا R1 plus R2. هذه هذا هو الاي ان تاعنا. هنايا تسمحوا لي هنا ميم هذه الار تروح باسكو هذه تاع لا شارج وهذه تاع الان. هنايا تولي الاي ان اللي منا. سي بور سا دينا غير الار ان والار دو. هذه لا ريمارك بغيت نقولكم عليها برك سيتو وسمحونا. نزيدو نكملو. قلنا بدينا بالكورون اي ان. دروك نروحو لا شارج. لا شارج فوالا نروحو ار ان اللي هي ار ايكيفالون تاع الاخر تاع شيما. نروحو نعاودو نرسمو الشيما تاعنا. قلنا في الاخر كل سيركوي اللي جينا ديبرونشي داك. يجي كيما هكا هكا ار دو هنايا ار تروا هنا
بلا ما ندخلو الاركات تاعنا ونخلو لي بورن تاعنا او بي هنا R3 R2 R1. Bon, R1 est égal R1 ou R2 راهم en série R1 plus R2 en série en même temps راهم en parallèle مع R3 donc fois R3 على R1 plus R2 plus R3 هذا هو القانون تاع l'équivalent تاع R équivalent. بون كي حسبنا ال R1 دروك نروحو بون عندنا R1 وعندنا ال E1 نجو نطبقو هاد القانون دروك نجو نطبقو هاد القانون اللي هو ER4 est égal E1 فوا R1 عندنا هي الإكيفالون على R1 بلس R4 هذا هو فوالا رانا لقينا ER4 تاعنا اللي هو ال E1 راه عندنا و R1 راه عندنا و R4 راه عندنا نورمالمون كوم دي دوني اي انا مكتبتش لي دوني فوالا هذا هو لو تيرون دو نورتون. بون نروحو لتيورم واحد اخر باكزو تاع واحد اخر ثاني. بون نروحو لتيورم دو كانولي. تيورم دو كانولي شي يقولك كانولي تيورم دو كانولي كيما هاك عندها شيما تاع يجي داير هاكا هاكا وهاكا هنايا أ بي سي لي بورن تاعنا هنايا ار R1 R2 R3. بون حنايا من هاد لي ريزيستونس و هاد لي بوين غادي نخرجو دي ريزيستونس واحد اخرين من لي بوين تاعنا. بون من البوين تخرج ريزيستونس نسموها ار سي عاود تجي نديرو هذا هاكا هذه لازم باسكو راه عندنا بوين منا و بوين منا راح تولينا هنايا هذه ار ا وهذه ار بي. فوالا هذا هو التيورم تاعنا يقول كيما هاك. بون نجو حنايا نخرجو ال R1 تساوي و ال RB تساوي و ال RC تساوينا. بون R1 تساوينا في رايكم نتوما R1 راهي جاية بين زوج بين ال R1 و ال R3 دونك R1 فوا R3 على مجموعة لي ريزيستونس باسكو هادو راهم اون باراليل R1 فوا R3 على R1 بلس R2 بلس R3. نجو لوخرين الار بي وراها ار بي هادي راهي بين هادو زوج تولينا R1 فوا R2 على R1 بلس R2 بلس R3. نروحو للRC الRC تولينا R3 فوا R2 ولا R2 فوا R3 على R1 بلس R2 بلس R3. هذا هو التيورم دو كانولي. من يكون عندك من يعطيك شيما داير كيما هاك دير نتايا حط هادو بين لي بوين تاوعك كيما هاكا حط لي ريزيستونس تاوعك وخرج لي ريزيستونس تاوعك باش تميش عارف اناش تكالكولي ريزيستونس ولا تكالكولي ولا ار ايكيفالون ولا كيسموه كورون ولا طونسيون ولا مالباليش انا اش غادي تكالكولي. بون حنا غادي نجو الاكزو تاعنا. الاكزو تاعنا نورمالمون جاي شويه كومبليكي بصح اسيو كيما يقولك ايطاب بار ايطاب. اكزو شي يقول اولا شيما تاعه بون عندنا بوين هنايا ا تجي ريزيستونس هنا عاود هنايا ريزيستونس عاود هنايا بوين عاود هنا ريزيستونس عاود هنايا يتلاقو في بوين عاود من هذا البوين يجو ريزيستونس هنايا هاكا عاود تجي ريزيستونس هنايا عاود يتلاقو في بوين دي
وهذا السي، وهذا البي هنايا، وهذا الأ، وهذه الار ان، وهذه الار دو، وهذه الار تروا، ار كات، وهذه الار سانك. بون هنايا قلنا كالكولو الار ان دي، نحسبو الار ان دي. الار ان دي تنحسبها هكا، نجو نطبقو هذا التيوريم على هاد لابارتي برك. هادي كيما قلتلكم هادي راهي كيما هادي هنا، دونك نخرجو منا دي ريزيستونس. بون نطراسي لكم لهنايا، منعاودوش نرسمو سيما واحد اخر. هنايا ار ان، وهنا ار بي، وهنا ار سي. نجو نكالكولو الار ان تاعنا هنا اللي هي ار ان راها بين ار ان ار دو على ار ان بلس ار دو بلس ار تروا. ار بي راها بين الار ان والار تروا على ار ان بلس ار دو بلس ار تروا. الار سي راها بين الار دو ار تروا على ار دو ار تروا. بون حنا كي صاي سي بون حسبنا هادو. بون دروك يتبدل الشيما، إلا عندنا كاع شيما جديد. هنا شيما داير هاك، هنايا ار بي، هنايا ار سي، ار بي، ار ان، وهنا جانا الار كات، وهنا ار سانك، وهنايا دي ار سانك لهنا، ار كات هنا. بون هنايا نجو نخرجو الار بي والار كات لي هما راهم اون سيري، ار بي بلس ار كات، ومن بعد الار سي بلس ار سانك هي ار سي سانك، وهنا ار بي كات. بون الار بي كات والار سي سانك راهم اون باراليل، تولينا ار بي كات هو ار سي سانك على ار بي كات بلس ار بي ار سي سانك. وهنا تولينا ار بي كات سي سانك هادي قاع مع بون يخرج لنا شيما تاع ار بي، هنايا ار ان، هنايا ار بي بي كات سي سانك، وهنايا دي. بون هنايا عندنا البوان ان، وهنا عندنا بوان دي. بون هادو راهم اون سيري لي هما ار ان زائد ار بي كات سي سانك لي هما تاع لا ريزيستونس تاع البوان ار ان دي. هذه هي. جيسبر تكونوا فهمتوني ان شاء الله، وكاش غلطه سمحوا لي، وكاش حاجه ما فهمتوهاش ولا خلونا في الكومونتير. ربي يخليكم، ربي يحفظكم، وصحة فطوركم، صحة رمضانكم، تهلاو في رواتيكم. ونكملوا بارتي ثالثة ان شاء الله مع لي تيورام اللي بقاو. نورمالمون تيورام دو تيفنا نكملوا في لا بارتي تروازيام. تهلاو في رواتيكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، سلام.